يا معود ليش جايبنا هاي القهوة؟ ايش بيها؟ يا معود لا لا، هاي القهوة لي. لا أسعارها ما هي كلش على فكرة. تشربها كثير. هذا زغلولة مغلي. هاي كوباية شاي ب6. انت تشربها بكام؟ أنا أشربها من تحت بيتنا ب5000 بس. ها؟ إن شاء الله لو وبعدين لا، هذا الرجال أصلا ما أحبه. أبويا يا معود أبويا. يريدون. أنت كلوشة. فمنو؟ وشفت وحش؟ مو كلوشة لا. لا تخاف، بس هذا نادي غيرني في القناة. لنا 2 شاي. وأنت ما عندك فلوس؟ لا كنت شاقويات عندي. طيب تفضل يا باشا. طب حبيبي انت ما تعرفوا عنا، احنا مشهورين وما نكفى. صديق؟ ايه تعالي. ايش ليك؟ ولك محمد. بعد اقول عليك تكذب علي، فهمت؟ ماشي ما حيحل، يعني ما حيوجهك. معلم زغلولة اكو واحد ما يجي يدفع الحساب. يلا جاي، يلا هو صح هو فلت. يجي يا محمد. انا مش دخلني، انت اللي بديتها، انت اللي طلبت. فينا دمشينا. انتم قبل لا تكملون الفيديو لازم تصلون على محمد وآل محمد، لايك واشتراك ومشاهدة ممتعة. حجي ماجي بعد اللي سواك فيها ابنك السوابية. أنا فاهمة الموضوع بابا، كل الموضوع احنا كنا قاعدين على القهوة وهو ما عنده فلوس، وكان يعني حجي زغلولة زيد سعر القهوة 6 ب6 صارت، وهو طلب وهو ما عنده فلوس، فأنا شردت لعمتي وياه لأن كلوشة كان حيكتله، بس مو أي كلوشة، كلوشة جديد هسه مهدي الرايفة. سوي عفوا.